ششبرك بالصلصة الحمراء من المقبلات اللي كتير كتير طيبة. بتمنى تتابعوا الفيديو للآخر لتعرفوا الطريقة، وفضلا منكم لا تنسوا زر اللايك والاشتراك بالقناة. هلأ بالبداية بنضيف معلقة زبدة وشوية زيت زيتون، وبنقلي بصلة صغيرة. أنا حأعمل كمية صغيرة تقريبا. هلأ بس ياخد البصل لون شوي، بنضيف عليها سنين توم مفروم، بنتركهم مع بعض لحتى ياخدوا شوية لون. هلأ بنضيف معلقتين صلصة طماطم وبنقليهم مزبوط مع البصل والثوم. بنكون فرمنا بالخلاط 3 حبات بندورة كمان بنضيفهم عليها. هلأ بنملح معلقة صغيرة ملح ونص معلقة صغيرة فلفل، وبنتركها تتسبك. بعدين بنضيف حبات الششبرك. طبعا حبات الششبرك اللحمة نية، فلازم نتركها تقريبا نص ساعة لحتى تاخد الاستواء الكامل. بنضيف تقريبا ربع كوب الشاي ليمون، بنضيف شعيرية مقلية، حبة ماجي، هلأ بنضيف الكزبرة. وخلصت معنا الوصفة، إن شاء الله تنال إعجابكم. بتمنى منكم لا تنسوا زر اللايك والاشتراك بالقناة. سلام.